السلام عليكم الاخوان، الناس اللي كتقول لنا ما بقاش الزيتون خضر في مدينة وزان ولا كلشي كحل، راهي هضره خاويه. ها هو هاد الزيتون هدايا ديال الجنان ديالنا، هذا ديال الجنان في وسط بوهلال. شوف تبارك الله الزيتون ديالو كي داير، كاملة خضراء وفيها الحمراء شي شوية وفيها الكحل. هذه هي احسن زيت. الناس اللي كتقلب على ال couleur راه هذا هو ال couleur. هذا الزيتون هذايا دخلت منه 2 طن و400 كاملة تبارك الله، غادي تطحن وكامله غادي تمشي لل client. وان شاء الله نشارك معكم حتى مني غادي تخرج، غادي نوريكم كيفاش داير ال couleur ديالها. غادي تكون خضراء وزيت ممتازة. هذه هي الزيت البكر اللي كيقول لك البكر، يعني كتكون فيها الخضر اكثر واحد هو الخضر. ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي تشوفوا التفاصيل ديالها كيفين كدوز وكيفاش دايرة في ال couleur ديالها ان شاء الله الى كتب. كما كتشوفوا هذه هي الصابه ديالنا. شوف تبارك الله، شوف الزيتون كيبان ميدوم، شوف كي كيشرع، ها كيشرع تبارك الله. كتشد فيه بحال هكا كتطلعو، شوف يديك تيبقى ليدام. غادي نوريكم المراحل ان شاء الله كاملة منين كيدوز. شوفوا تبارك الله، دابا راه الملاكسورات عامرين لداخل، داكشي علاش حبس الماكينة ما تطلعش. ها هذا الزيتون تا هو نيت. انا غنشارك معكم لداخل كيفاش داير الزيتون. ها هي تبارك الله، دابا غير الماكينة وقفت حيت عمرو الملاكسورات ما كيخرجش. ها انت شوف تبارك الله، شوف ما شاء الله الزيتون باين فيه الزيت غير من الشرع ديالو. شوفي كيشرع تبارك الله ما شاء الله. يعني هنايا وحنا كنطحنوا بالبارد هنايا، الا جيتي تشوف كلشي غير البارد هنا. انا نشاركها معكم في الملاكسور. ها هي تبارك الله عامرة حتى للفم. كاينه هادي وكاينه هادي. شو تبارك الله الزيت كيطلع على الوجه، عاد تحطت والزيت طلع على الوجه. شو تبارك الله، شوف باش تعرف راه كاين الجودة. وان شاء الله غادي تخرج وغادي نوريوها لكم ان شاء الله الى كتاب. ها هو ديمارا هنايا. شو تبارك الله الزيتون كي داير، كله trois couleurs. هذه هي الزيتون اجود زيت، هي بحال هكذا تكون trois couleurs ويكون الزيتون ديالها غليظ، كتعطي واحد الجودة عالية في الزيت تبارك الله ما شاء الله. كنوصي اي واحد الا شاف الزيتون بحال هكذا يزعم عليه يديه، يكون trois couleurs باش كتكون ليه المنافع ديالو كثيرة تبارك الله. كما كتشوفوا هذا هو الزيتون ديالنا تبارك الله الحمد لله. ان شاء الله غادي يخرج من العصاره، غيخرج من العصاره وغنشاركوه معكم ان شاء الله الى كتب حتى يتعصر ونوريكم الفيديو ديالو كيفاش داير. شوفوا تبارك الله الزيت هنا باش تعرف الجودة ديال الزيت، والزيتون كيعطي الزيت مزيان. شوف تبارك الله مني تشوف الزيتون كيدير مني كطحنو كيعمل بحال هيدايا كيطلع الزيت على الراس، عرف الزيتون ميدوم، يعني راه يعطي الزيت ان شاء الله. كما كتشوفوا هادو هما راهم ثلاثة، كاينه هادي كاينه هادي. شوفوا تبارك الله شو الزيت عندها، الزيت على الوجه تبارك الله. دابا عاملين ثلاثة الملاكسورات، كاينه هذا وكاين هذا وكاين هذا، سلعه وحده تبارك الله. شو تبارك الله، شوف ليدام على الوجه، شو ما شاء الله. السلعة ديال بوهلال هذا العام تبارك الله، السلعة ديال بوهلال هذا العام فرحت تبارك الله، راه وصلت حتى 25 في الامطار تبارك الله ما شاء الله. وديما الزيتون تبارك الله الا شتي عنده الزيت على الوجه عرفوا راه عاطي ليه دم مزيان كما كتشوفوا دابا. شوف تبارك الله ما شاء الله. ها هي اللهم بارك خارجه هذيك الزيتون الخضر اللي شفتوا في الفيديو، ها هو هذا. انت شوف تبارك الله الخضوريه ديالها خاتره سبحان الله، كتشوف فيها كتبان لك الخضوريه تبارك الله، ومطحونه بالبارد. والزيتون اللي يكون مطحون بالبارد راه بحالو بحال الحجرة، بحال اللي طاحن في الحجرة. والحمد لله والشكر لله. ان شاء الله مازال نصوروها لكم في الفيديو تشوفوها كيفاش دايرة اللون ديالها ان شاء الله الى كتب. وهذا هو الاستاذ ديالنا تبارك الله اللي كيطحن لنا الزيتون ديالنا، معروف تبارك الله خاي محمد من مدينة وزان، تبارك الله معروف وتبارك الله عنده تقنيات عالية تبارك الله في هادشي ديال الماكن. وكنطحنوا في هذه الماكينة سميتها جوحه. فقلنا الكلمة ديالك السي محمد. اروع ما يكون تبارك الله تبارك الله الله يحفظك تبارك الله تبارك الله. كاينه با محمد كاينه كما شفتوا، هذاك هو السيد اللي كيطحن لنا الزيت هنايا الزيتون تبارك الله. كنتيقوا فيه بزاف حيت علاش خبره كبيرة ديال 20 عام هو كيطحن الناس تبارك الله. هذه هي الجودة اللي كتخرج من يدو تبارك الله الحمد لله. واللي كيطحن بالبارد راه كون متيقن بحال كطحن بالحجره، راه الفرق بيناتهم هو الماء سخون. اللي كيطحن بالماء سخون راه كيخرج على السلعة ديال عباد الله. وشوفوا شوفوا سبحان الله عملت الشكل ديال العليب الا لاحظتوا. شوف سبحان الله، انت شوف الشكل ديال العليب، المعنى ديالها انني احبكم في الله. ال clients ديالي انا راه عزازين عليا، وتا الزيت ديالي راه عزيز عليكم. ها شوف شوف سبحان الله دار لكم عليب باش يجي الفيديو حتى هو خاطر وناضي تبارك الله سبحان الله. شوف بوحدو تكون قلب، ها انت شوفوا الشكل ديالو سبحان الله. السلام الاخوان، عندنا واحد المسابقة ان شاء الله فيها جاوبوني على شنو هذا الغلاف، هذا الغلاف هدايا شنو كيتسمى، علاش كيدار فوق الزيتون. الزيتون سبحان الله بوحدو كيدير هذا الغلاف، شنو كيتسمى؟ اللي جاوب عنده 5 يطرو ديال الزيت خضراء extra vierge ديال وزان. يلا قولوا لي شنو هو، ومرحبا بالجميع. انا غنختار واحد من الكومونتيرات ان شاء الله.